أيها الأمير، لقد جئت إلى القاهرة لكي أتعلم منك. فكانت هذه الجملة اللي قالت تشي جيفارا من أسد الريف أو أسد المغرب كما وصفوها بعض المؤرخين. فالقصة أو الفيديو ديال اليوم غنهضروا على واحد الشخصية اللي باقي البصمة ديالها في التاريخ إلى حد الآن. فرحبوا معي محمد بن عبد الكريم الخطابي. فإذا بغيتي تعرف القصة وشكون هو محمد بن عبد الكريم الخطابي والغزوات اللي عملها فتبع معي الفيديو حتى الآخر، وما تنساش دعمنا بالاشتراك وفعل زر الجرس باش يوصلوك الجديد. على بركة الله. 1882 في المغرب وبالضبط أجدر. هاد أجدر يعني جات قريبة للحسيمة في واحد القبيلة كاين واحد الأسطورة تاريخية اللي عمل البصمة ديالو بزاف وكاملين بينا كنعرفوه، فهو عبد الكريم الخطابي. هاد عبد الكريم الخطابي تزاد لواحد الابن ديالو اللي سماه على السمية ديال الرسول صلى الله عليه وسلم فسماه محمد بن عبد الكريم الخطابي. فهو كان في واحد الشوكة اللي في الحلق ديال الإسبان في الأيام الاستعمار. هاد محمد بن عبد الكريم الخطابي يعني يتعلم القرآن وهو باقي صغير. من تما ياك داه الاب ديالو للجامعه ديال القروي اللي جات في فاس باش يتعلم يعني اصول الفقه والشريعه الاسلاميه باش يزيد يتفقه مزيان في الدين. من تما ياك تخرج محمد بن عبد الكريم الخطابي، يعني اشتغل كمدرس يعني في مليليه باش ينشر الاسلام ويزيد يزدهر بزاف. محمد بن عبد الكريم الخطابي كان كيتقن اللغه الاسبانيه، يعني كان كيتقن اللغه الاسبانيوله بزاف، فاشتغل كصحفي في واحد الجريده في اسبانيا. من تما ياك يعني في 1913 هاد الفتره هذه ديال 1913 يعني كنا في عهد الحمايه، فغادي يشتغل يعني محمد بن عبد الكريم الخطابي قاضي القضاة. من تما ياك يعني في الحرب العالميه الاولى، يعني جات الحرب العالميه الاولى غادي محمد بن عبد الكريم الخطابي غادي يتحكم ب 11 شهر، والتهمه اللي كانت يعني تلصقت له وهي ديال التعاطف ديالو مع المانيا. من تما داوه للسجن وتحكمت عليه يعني ب 11 شهر. في ايام الاستعمار الظروف ديال المغرب والمجتمع الاسلامي كان صعيب بزاف اخوتي في هذه الحقبه هذه. علاش؟ كانوا ابطال، يعني كانوا كيغيروا على الدوله ديالهم وعلى الرايه ديال الاسلام بصفه عامه. يعني من دوله مرابطين مشاو الاندلس والموحدين اوروبا وكتائب النور الاسلامي ديال طارق بن زياد. يعني اي غزوات كيعملوها المسلمين فهم كانوا كيقضيو على الاوروبيين، وباش يقضيو على المسلمين في 1906 عقدوا واحد المؤتمر ديال الجزيره الخضراء اللي شاركت فيه 12 دوله. شنو هو الفائده ديالو من هذا المؤتمر؟ غنخطو مزيان باش ندمروا هاد البلاد ديال الاسلام راهم كلاونا بزاف. القرار النهائي اللي خرجوا به هو كل واحد دا باي ديالو، يعني فرنسا دات المنطقه الجنوبيه وكل من ذلك يعني بزاف ديال الدول، واسبانيا اللي دات يعني القسم الشمالي. يعني من بعد مساله المؤتمر ديال الجزيره الخضراء في سنه 1906 كل واحد غيمشي يحكم منطقه اللي طلعته في القسمه ديالو باش يضيقوا على العالم الاسلامي، ولكن الامر كان يعني العكس ذلك. فمحمد بن عبد الكريم الخطابي والاب ديالو عبد الكريم الخطابي، يعني الاب ديالو كانت عنده واحد الخطه باش ينفذها، يعني ابشع جريمه كان ينفذها في ديك الايام الاستعمار. جمع القبائل الريف كامله اللي كانوا تحت الرايه ديال الاسلام، حيت في ديك الايام ديال الاستعمار يعني كانوا متطرفين، يعني كل واحد وفي شابر الديانه ديالو، يعني ما كانوش يتحد يعني الخونه وبزاف ديال الحوايج. فعبد الكريم الخطابي يعني جمع جميع القبائل ديال الريف اللي كانوا تحت الرايه ديال الاسلام وكانوا ينفذوا هذه الجريمه، لكن ما تكملتش. علاش؟ الاسبان تم الاغتيال ديالو، مشاو قتلوه باش ما ينفذش هذه الجريمه، يعني عقوبه. والابن ديالو محمد يعني داوه للسجن تحكم بسنه، يعني دوز بزاف ديال المعاناه في السجن. ومن بعد ما خرج من السجن بقى متشبث بالقرار وبالخطه اللي كان عامل يعني الوالد ديالو يعني عبد الكريم الخطابي. يعني حتى هو جمع القبائل وضع فيهم الثقه، يعني قال له ما تخافوش، وبزاف ديال الحوافز. يعني من بين القبائل اللي كانت في القبيله ديال بني ورياغل وقبيله ديال بني توزين، يعني من بين هاد القبائل ديال الريف، يعني جميع القبائل اللي كان العدد ديالو يعني 3000. خايل 3000 مقاتل يقتلوا الاسبان اللي كان الرئيس ديال الجنرال ديالهم وهو سيلفستري. هذا الرئيس هذا يعني كانت عنده بزاف يعني ديال المعدات، يعني قنابل عنده بزاف ديال يعني والدبابات، ويعني بزاف ديال الحاجات باش يواجهوا بهم المسلمين. فعبد الكريم يعني محمد بن عبد الكريم الخطابي يعني شنو كاس عنده؟ ما كاس عنده حتى شي حاجه، يعني كانوا عندهم معدات يعني بسيطه، يعني البندقيه الخماسيه كما كنقولوا والحجار، ويعني هما كانوا كيمشيو يعني تحت الرايه ديال الاسلام والقول ديال لا اله الا الله محمد رسول الله. يعني كاس عندهم واحد العزيمه قويه بزاف
وكاس عنده واحد الخطه محمد بن عبد الكريم الخطابي، يعني واحد الخطه اللي حتى الدول الاخرين يعني بقاو كيستعملوها، فهي الحرب ديال الخنادق والحرب ديال العصابات. يعني الحفره غنتخبعوا فيها، غنقضيو على الاسبان، والعصابات يعني واحد مجموعه نعملوها هنايا واحد مجموعه هنايا، يعني كنريطوهم ومن بعد كنقتلوهم. هادو هما يعني هاد المصطلح هذا، يعني قضاو على الاسبان بالمعدات ديالهم وبكلشي ديالهم، حتى يعني اول جنرال يعني اللي خسر في افريقيا بهاد المعدات هذه ديال البندقيه يعني وكلايط ومسدسات، يعني باي حاجه ديال المعدات ديال الحرب. فكان سيلفستري خسر هاد الحرب هذه ديال المعركه ديال انول اللي معروفه في سنه 1921. في 1921 بعد الانتصار ديال الريف في معركه انول، يعني غادي يأسس محمد بن عبد الكريم الخطابي واحد الدولة منظمة، ولكن يبقى السلطان يعني على حاله، يعني ماشي يتمرد عليه او شي حاجة ولا يتمرد على الدولة. فهو ايضا يعني ما كانش كيعترف بالنظام ديال الحماية الفرنسية، والمقاتلين اللي كانوا معاه فهو حولوا يعني الى جيش نظامي، يعني كل واحد عطاه المهام ديالو، ووضع الدستور ديال الجمعية الوطنية، وطلب ايضا يعني من بريطانيا وفرنسا والفاتيكان يعني يعترفوا بالدوله ديالو. يعني وكانوا بعض يعني الاسئله اللي كانت كتطرح لمحمد بن عبد الكريم الخطابي على انه بغى يعمل الدوله ديالو بوحده، وكان في صالح بزاف ديال الاكاذيب. فهو الجواب ديالو فهو كان يعني كان كينكر لهذا الشيء هذا، يعني هو كان الغرض ديالو انه يضم منطقه الريف، يعني باش ما تبقاش يعني تحت الاحتلال الفرنسي او الاسباني. كان باغي يعمل الدوله ديالو يعني باش يبقى مجموع هو والريف واللي معاه. 1926 بعد الخسارة الكارثية ديال سيلفستري الجنرال الإسباني، عاد ساحت فرنسا وإسبانيا مع بعضيتهم باش يقضيو على الخطابي، وعاد تنجح لهم مأمورية. علاش؟ حتى وجدوا له مزيان، يعني وجدوا له معدات الطائرات والدبابات والقنابل والجيش يعني بزاف باش يقضيو على الخطابي. فمن تما ياك يعني استسلم محمد بن عبد الكريم الخطابي، ماشي على شي حاجه، فهو مبغاش يوقعوا بزاف ديال الضحايا، فتم الاستسلام ديالو. ومن بعد نفاتو يعني فرنسا داتو لواحد الجزيره ديال لا غينيون ديال المستعمر ديال فرنسا، وبقى تما ياك 20 حتى 21 عام. في 1947 عاد يعني عديه لفرنسا، عدي محمد بن عبد الكريم الخطابي هو والاسره ديالو، عديهم لفرنسا. هو باقي ماشيين في الطريق، يعني في الباخره في الباطو، يعني عطنود واحد البلباله ديال الرؤساء ديال الدول، غادي يرسلوا ملك فاروق ديال مصر. يقولوا بان واحد الشخصيه يعني عظيمه، يعني تاريخيا يعني في التاريخ يعني راه هي عظيمه، فراه مره عاد يعني عدوز من القناه ديال السويس في مصر، يعني عدوز المنطقه ديالك انتنا اللي محميه، يعني كان محميه ديال الملك فاروق يعني الملك ديال مصر. ف يعني قالوا له باللي ان خصك ضروري تخطف هذا الشخصيه هذا، يعني هذا الشخص هذا وهذا المحارب هذا ضروري تخليه عندك في مصر، ما تطيحش فرنسا، راه هو غادي يدوز من قناه السويس، خصك ضروري. وكان فجر وكاس 45 درجه ديال الحراره خوتي. فهما تم الاختطاف للعائله ديال محمد بن عبد الكريم الخطابي، واختطفوا حتى محمد. من تما يعني تراسل مع مالك فاروق، ويعني عملوا واحد الجلسه واحد المأدوبه يعني، وبزاف ديال المناقشات دارت يعني ديك النهار هذاك. فمن ثم يعني محمد بن عبد الكريم الخطابي فهو مات في مصر، ويعني وتدفن تمك يعني في مقبره ديال الشهداء في مصر. فكانت هذه هي القصه ديال الشخصيه التاريخيه يعني اسد المغرب او اسد الريف، يعني محمد بن عبد الكريم الخطابي. فاذا عجبتكم القصه يعني اشتركوا معايا في القناه بلايك وكومنتيرات وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، وان شاء الله نتلاقاو في شي قصه اخرى وفي شي حدث جديد.